السلام عليكم. واش كنتو عارفين ان الحياة الدنيا تذكرات 113 مرة والاخرة تذكرات حتى هي 113 مرة؟ واش كنتو عارفين ان الجنة تذكرات 77 مرة والنار 77 مرة؟ كلمة الملائكة تذكرات 88 مرة والشياطين 88 مرة. واش كنتو عارفين ان الارض تذكرات 13 مرة والبحار 32 مرة؟ وإلا حسبتي النسبة ديالهم ما تخرج لك هاد النسبة هي الثلث والثلثين ديال الارض، وهي نسبه البر والبحر في كوكب الارض. الجغرافيا الحديثة كتقول ان اكثر المناطق الارض انخفاضا على مستوى سطح البحر هي منطقة البحر الميت، وهي المنطقة اللي انهزم فيها الروم اكثر من مرة، والله سبحانه وتعالى قال هزمت الروم في ادنى الارض. علماء الفلك في الفترة الاخيرة اكتشفوا ان السماء كانت غازات وغبار كوني. الله سبحانه وتعالى قال ثم استوى الى السماء وهي دخان. كلمة رجل تذكرت 23 مرة وكلمه امراة تذكرت 23 مرة، وهذا نفس عدد كروموسومات الجسم اللي هي 46، واللي منهم 23 للراجل و23 للمراة. وإلا عجبوك هاد المعلومات ما تنساش تخلي commentaire زوين في حالك. اكثر من 70% اللي كيشوفوا الفيديو ديالي ما دايرينش abonner، فإلا كنت كتشوف هاد الفيديو ما تنساش تخلي subscribe باش نوصلوا 1000 abonnés في اقرب وقت.